لو القماش بيبرم معاكي أو بتشتغلي في الجلد، حلك الدواسة البولار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يا جماعة احنا جبنا الدواسة البولر. الدواسة البولر ديتي اختراع، فاحنا شفناها على النت وقلنا نجيبها برضه لحضراتكم ونوريها لكم برضه في فيديو عشان خاطر تعرفوا نظامها ايه وان كانت كويسة ولا لا. تعالوا بينا نشوف في الجلد الأول ونشوف هتبقى في الجلد كويسة ولا ايه بالظبط. بسم الله، نبدأ كده نفتحها بإذن الله كده ونشوف. تعالى هنا كده، لا هي ما شاء الله كخامة حاجة نضيفة ما شاء الله. تمام. طبعا احنا جبناها عشان خاطر الناس اللي بتقول القماشة القطيفة بتبرم معاها في الرف. تمام. فأنا طبعا عشان بعلم أم مريم برضو الخياطة، فهي برضو مش ظابطة معاها، فقلت أجيبها لها ونشوفها برضو ونوريها لكم ونشوف نظامها إيه، كانت القماشة القطيفة أو في القماش اللي هو الجلد. نركبها ونرجع لكم تاني. طبعا احنا يا جماعه ركبنا الدواسه اهي بدايه كده. انا والله لسه اول مره اركبها بصراحه، فقلت اما نجربها معاكم يعني. تمام. ركبت الدواسه وقلت اما اجربها على الجلد الاول. تمام. بس هو طبعا اللحامات اللي في الجلد مش محتاجه زيت، فبتبقى ممكن تكون سهله شويه، لكن احنا عايزين نجربها في الرف، فهنشوفها برضو في اللحام كده الاول ونشوف ايه الدنيا فيها ايه. ده اللي هم الشرايح اللي بترشق في بعضها، طبعا عملنا فيديو الكلام ده قبل كده. بسم الله. هي حاليا تمام. بتسحب القماش لوحدها. الدواسه دي فيها بقره، قلبها بقره جوه كده، بتسحب القماش لوحدها، جلد او قماش. تمام. لا هي في اللحام هنا تمام، في الخياطه العاديه كده تمام. تمام. انا هخلص اللحامات دي وهرجع لكم في الرفي عشان نشوفها في الرفي عامله ازاي، لان الرفي دي اهم حاجه للجلد بالذات. طبعا احنا قلنا نجربها في الرفي يا جماعه. انا شغال الرفي بتاع البلكونات، يعني هي بصراحه جميله جدا. تعالى كده يا عبد العزيز قرب، من غير ما نحط زيت ولا اي حاجه، وما شاء الله البقره دي بتسحب القماش حلوه جدا، يعني ما فيش فيها برم ولا اي حاجه خالص. بس هي كانت برمت معاه في الحته الاولانيه هنا ليه؟ عشان خاطر ان الطرف بتاع الجلد ده لازم يطول البقره اللي تحت ده، البقره اللي بتلف ده. هي قامت برمه معاه عشان هي كانت تحت الابره لسه، لكن انت بتدخلها تحت البقره وبعد كده تخيط الحته اللي هي اللي قدام دي في الاخر وخلاص. تمام. فهي ما شاء الله لا حاجه جميله جدا الدواسه دي. لا لا ممتازه والله. المفروض ان احنا كنا بنقعد نعد ازاي نعمل. تمام. لا هي في الجلد كده ما شاء الله جميل، جميله يا جدعان. انا من غير ما اسحب غلط هي بتسحب لوحدها، جميله جدا. طيب تمام. هنا ده في الجلد. طيب في القماش الهايبر اللي بيقرف الصنايعيه كله، القماش اللي هو القطيف، نجربها في القماش القطيفه ونشوف. تعالوا نشوف يلا مع بعض. تعالوا نجربها كده يا جماعه في القطيفه. تعالى هنا كده يا عبده، تعالى صور. دي القماشه الهايبر اهي اللي بنقعد نعمل بقى الشريط الوافي وكل الاستايلات اللي طالعه كده اللي بتقول. هي دي القماشه الهايبر، وفي ناس بتقول عليها همر. طبعا دي مقرفه جدا في الخياطه، اللي هو الطرف لما بتيجي ترفي الحرف بتاع القماش بتلاقيه برم معاك. فاحنا هو يعني ده يعتبر حرف القماش اهو. انا هجرب لسه معاكم يا جماعه. تمام. اللهم صل على النبي، يعني مش محتاج كلام. لا ما شاء الله حاجه جميله جدا الدواسه دي. تنصح بيها يا استاذ محمد؟ انا انصح اي واحد شغال في الخياطه يجيب الدواسه دي والله. حتى لو انت يعني مثلا الرفي بيطلع معاك كويس، هات الدواسه وحطها في المكنه، بتوفر معاك وقت. يعني هي ما شاء الله بتسحب القماش اساسا. تمام. القماشه الهايبر اللي بتضايق الصنايعيه كلها، من بعد الدواسه دي خلاص الموضوع اتحل. الموضوع اتحل بالنسبه للناس اللي كلموني على الواتس وبعتوا لي وكتبوا لي تعليقات على اليوتيوب.
القماش بيبرم معانا. حل القماش ايه؟ احنا قلنا كذا حل قبل كده، بس الدواسه دي لقت كل الحلول. الدواسه دي بصراحه لقت كل الحلول. يعني بص، والله انت لو مبتدئه هتخيط من الدواسه دي هتعملها كانك معلمه بقالك 10 سنين. تمام؟ اللي بعتت لي تعليق على الواتس، لا يعني الناس اللي مبتدئين لو اشتغلت بالدواسه دي كانك كانك صنايعيه بقالك 10 سنين شغال في البيت. بص، انا خلي بالك بدي اي رفي على بحيث ان هي تطلع مبرومه معايا، انا عايزها اصلا تطلع مبرومه. كده لا بصراحه حاجه جميله جدا والله. يعني ما فيش بعد كده يا جماعه والله. لا الدواسه دي انا مبسوط عشان خاطر ام مريم زوجتي هتبقى مبسوطه بيها جدا برضه، لان انا بعلمها برضه قرفانه بسبب الرافيه دي. ومهما اقول ومهما اعيد هي قدام مني اياتي ومش عارفه تنفذها صح. فانا برضه عاصر اي حد بيبعت لي تعليق وان انا برضه قلت له على كذا فكره ومش عارف ينفذها صح. بس بالدواسه ده اهي الغي كل اللي احنا قلناه. الدواسه دي ان شاء الله حلت كل القضايا اللي هي بخصوص الرافي وبخصوص اي حاجه بتبرم معاك في القماش. والله ما شاء الله جميله جدا. فكرة الدواسه دي سعرها كام؟ الدواسه دي يا جماعه سعرها 150 جنيه. انا جايبها ب 150 جنيه، بس هي حاجه نضيفه. بس في نقطه مهمه جدا لازم تعملها. شوف انا لما برفع الكعب كده، تعالى هنا يا عبد كده، تعالى هنا. انا رفعت الكعب اهو، تمام؟ دي قرب هنا كده شويه. دي كانت عامله معايا البوز ده اهو كان نازل ساقط لتحت خالص، الفتله ما كانتش بتعدي معايا. طيب دي كان عشان كنت لسه مركبها جديد. اعمل فيها ايه؟ شايف بتاع المسمار اللي هنا ده يا جماعه؟ هو الصاموله بتاعته وارفع الكعب من اهو كده اهو خالص، وقوم رابط المسمار بحيث ان هو ضغط الكعب من ورا. ازاي الكعب من ورا؟ يبقى هو زي الكعب من ورا ورفعه من قدام، تمام كده؟ هيزق الكعب من ورا من هنا ويرفعه لك من قدام هنا. تمام؟ المسمار بقى اظبط على اي رفعه انت عايزها. فانا لما عملته يعني انا ما حدش قال لي بصراحه، بس انا عرفت من الفكره بتاعتها يعني. فتعالى كده يا عبده. فانا لما ربطت المسمار ده رفع الكعب بقى بسويه واحده بالصلاة على النبي. يعني حاجة محترمة جدا الدواسة دي والله بصراحة، يعني حاجة فخمة بصراحة يا جماعة. حتى شكلها في المكنة حاجة فخامة جدا ما شاء الله والله. المسمار ده يا جماعة اللي أنا بتكلم عليه، المسمار ده ده ارفع الدواسة من هنا أهو جامد بأي حاجة هتقوم ساقطة معاك لورا كده، تمام؟ ساقطة معاك لورا أهي، ساقطة معاك لورا. وتربط المسمار ده أهو لحد ما يزنقها خالص لتحت، يثبتها لتحت كده زي ما هي كده. تمام؟ المسمار ده كان جاي لارتفاع لحد هنا كده، فكانت دواسه طالعه لفوق هنا ونازله تحت خالص من هنا. الفتله حتى مش عارف اعديها من تحت. فانا ظبطتها من هنا اهوت. انا بقول لك على ظبطتها ازاي. وبتربط الدواسه ربطه عاديه خالص زي اي دواسه من هنا بالمسمار. والسوسته دي بتاعتها برضه طبعا اللي بتشتغل بيها اصلا بتبقى سوسته ما شاء الله جميله. بس دواسه انا مبسوط بها جدا، ويعني انا محترم اللي اخترع الدواسه دي بصراحه. يعني ما شاء الله والله العظيم. دي الدواسه دي يا جماعه هتوفر عليكم وقت كتير وهتريح ناس كتيره. وناس كتيره يعني من كتر ما زهقت من رافي هترتاح بالدواسه دي. انت هات الدواسه دي حتى لو بتعرف ترفي كويس، هات الدواسه دي معاك. الدواسه دي جميله جدا يا جماعه. فبكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، وانا بنصح اي حد ان هو يجيب الدواسه دي يا جماعه زي ما قلت لكم. واسيبكم بقى ونكمل الشغل بتاعنا عشان انا مبسوط بالدراسه دي. واي حد محتاج اي حاجه باذن الله يكتب لي التعليق وانا برد عليكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله